اقول يلا الجامعه اش خصو؟ ما كاينيش محسنين. الله ينصر سيدنا سيدي محمد راه يتصاوب. هاد المهندسين كاينين، الحاج العظمه اللي بانيها هو باقي حي، علاش ما يجيو يطالعوا بهاد الجامعه يتصاوب؟ ما يتصاوب علاش الشهرين؟ هادي هو الساد. يلا هو الساد. والجامع الساد وفين نمشيو حنا؟ رمضان جاي، لا بقينا حيين، فين تاني نمشيو نصليو في الاخلاق؟ الله ينصر سيدنا سيدي محمد. نصلي اللي هو صحيح راه يمشي حتى لدرميله ويصلي، وحنا هاد المراه اللي يتموا جايين بعكاز والجوامع يمشيو يصليو فيهم، وحنا فين غنصليو؟ في هيا شهرين، وهاد الجامع مالواش خاصو يطالعوا بينا. اشنو خاصو؟ راه كاينين المحسنين. الله ينصر سيدنا سيدي محمد راه يتصاوب. مالو اش خاسر فيه؟ بعدو هو غادي يريب. هاد اللي ساكنين لداخل، علاش مخلينهم داخل ساكنين؟ الامام منا، كل شيء منا. هاد الناس اللي باب مشي سدوا باب رحمه عليهم هما، ماشي علينا احنا مقبول لينا عند الله، ولكنهم باب رحمه عليهم هما. لا شوف، لا نساء ولا رجال، احنا كبار. فين غادي نمشيو؟ فين؟ راه هنا بالزز نصلي. فاش كنصليو هنا؟ بالزز كنصليو هنايا، لا في الشتاء ولا كلشي كنصليو. احنا جاي رمضان فين غنصليو؟ عندهم الاصلاح، الوزنه يصاوبوها، يتصاوبوها وسهل. ماشي يسدوه لينا اختاروا حنا، لا كما كان يديروا نصلي احنا في جهه ونصلحوا في جهه، ماشي شي حاجه واعره. ويعطي لهذه السكينه حتى هو مره اكبر سكينه. الناس محنا ومكرصه، يفتحوا لنا في رمضان. الناس محنين، ما تحرموا من صلاه الجمعه، تحرموا من صلاه الصبح، تحرمنا من جميع الصلوات. الناس دابا الا ما قدروش يعطيونا كيقال لا ما كاينش الشتاء، ما كاينش دابا. ملي كتكون الشتاء ما صليناش في الزنقه، كنصليوها هنا في الزنقه هنا. وحشومه الناس المسجد يكون كبير ويتسد والناس محنا. ما البيع والشراء مساكن تحرموا، ما الاحوان تحرموا، يعني الحركه وقفات بدون سبب. الاحوان تيخلصوك، علاش ما يسدوهمش؟ الله يجزيكم بخير. نطلب من صاحب الجلاله يدخلنا في النقطه هذه. المسجد راه فيه تقريبا مجموعه 4، مجموعه 5 و6، فهمتي؟ كيصليو فيه وكتشوف المساحه كبيره ديال المجموعه هذه. خص الناس فين كنطلبوا ولات الامور ديالنا باش يصلحوا لنا هذا المسجد. انا الاولى كنت كنقرا في هذا المسجد، دابا ملي سدوا حنا جالسين. الاستاذه مشات والتلاميذ مشاو وكل شيء مشى، حتى واحد ما بقى كيقرا. دابا انا جايه دزت باش نشوف واش تحل، حتى كيبانوا لي الناس واقفين، ما كاين لا مسجد لا والو. هو اللي قريب ليا. دابا الا جيت نمشي بعيد انا راه عندي اشغال وعندي مشاكل وعندي كنقراو في هذا المسجد وكنصليو فيه. والمساجد الاخرين بعاد الا ما قريناش وما صليناش، ودابا رمضان جاي فين غنمشي حتى التشارك عاد نجي. وانا والله الا عارجه دابا، والله ما قادره نمشي. الدراري تا هما كانوا كيقراو القران الاثنين في العشيه، كانوا الناس مستافدين منه. سدوه قبل حتى مشكل ما يديروه. دابا هادي شحال هما سادين وداروا شي حاجه؟ سدوه، شردوا الناس وخلوهم مسدود وصافي. نطلب وزاره الاوقاف والسلطه المحليه باش تفتح لنا المسجد في شهر رمضان، باش نصليو بعداك التراويح، ومن بعد شهر رمضان يتقدموا اصلاحات. ديك الساعه يصلحوه. واخا الاصلاح ما فيش اصلاحات كثيره، اصلاح شي حاجه بطيئه، ولكن ما بغاوش. الله يهديهم، نتمناو منهم يجيو يحلوا لنا في هذا رمضان بعداك نصليو التراويح. هذا هو الطلب الوحيد ديال الساكنه، بعداك نصلوا فيه التراويح ديال رمضان، ومن بعد رمضان يتقدموا يصلحوا ديك الساعه. ولا ما بغاوش يصلحوا، راه كاين الساكنه، راه الحمد لله راه كاين الساكنه راه كثيره، راه نطوعوا ونجمعوا ونصلحوها بعضياتنا. الناس ديال الساكنه تصلح المسجد، والناس راه مضر. وهذا المسجد راه كانت فيه نساء كثار مساكن كيحاربوا محاربه الاميه. الله يجازيكم بخير. حنا دابا هذا الجامع هذا كنا نصليو حتى قالوا لنا في العشاء راه غادي يتسد. سدوه، قال لك كاين الاصلاح مده قليله. دابا شهرين ما كاينه حتى شي حاجه. حنا تنصليوها في الزنقه، وهذا الجامع هو اللي كاين في مولاي رشيد، في عمالات مولاي رشيد، اكبر جامع في حي مولاي رشيد، وقيله في عمالات مولاي رشيد. سدوه، وباش يتسد هذا الجامع وحشوم هاد الناس هادو وعود كاذبه. شهرين وحنا دابا تنصليو في الزنقه، راكم شفتوا دابا بعينيكم وداك الشيء. هاد الناس هادو ما مطالبين حنا حتى شي حاجه، الا بغاو هاد الناس يحيدوا ويخليونا حنا المحسنين نديروا السينيه ونصلحوا هاد الجامع. حنا المواطنين ديال مولاي رشيد حنا نصلحوه، غير هاد الناس يهزوا يديهم. لا ما شلنا حتى شي حاجه، حتى حاجه ما كاينه، حتى شي حاجه ما شلنا. حنا بغينا يحلوا لينا نصليو فيه يطيح علينا كاع، حنا نموتوا وسط منه، ما عندناش المشكل.
هذا الشيء اللي تنطلب. كاينه شي قطره ولا شي حاجه، هادشي حنا ما شفنا حتى جاو صلينا العشاء، دخل واحد السيد قال لي الجامع خصو يتسد، ما عرفناش حنا حاجه، قال لك مسؤول في وزاره الاوقاف وداك الشيء تتسد، بلاغ جا قال لك سدوا. دابا حاليا حنا شهورين وحتى حاجه ما جا لا رمله لا باش نعرفوا راه كاين الاصلاح. الناس كاين دابا كاين امام ساكن فيه، حنا مسكين الله يحسن العون، امام ساكن مدن ساكن، واش هاد الناس ما غيطيحش عليهم الجامع؟ راه خصهم يطيح عليهم حتى هما، خصهم الحوانت. هاد الناس هادو كاين اللي كاري مسكين 120,000 فرنك، كاين اللي كاري ب1000 درهم. الا كان غادي يطيح هاد الجامع غيطيح على تمويل، خصو يسدوا الحوانت. هما تتشوف الحوانت كلهم حالين، كلشي مساكن، وحاليا مساكن لقمه العيش ديالهم من هذا الجامع. تيجيو الناس يصليو، كاين اللي يبغي ياخذ بياسه، كاين يعشق شي حاجه. دابا مساكن ما بقاو تيصوروا حتى حاجه، وراهم مساكن تا هما محنين بحالنا. الله يجازيكم بخير، راه كيجيو عاد الناس يجيبوني حتى لهنا، هذا الجامع راه قريب ليا. الله يجازيكم بخير. دابا هما سدوه وكيعاودوا الناس، قال لك راه ما فيش الاصلاح بزاف، عاقلين داك الشيء اللي خاصو. ودابا راه ولينا كنصلوها في الزنقه، كيجيبوا الناس حتى لهنا، انا ما كنشوفش عمق. بغاو ليا بغا يتصلح الجامع كيختار، قال لك خاصو يتصلح، ولكن ملي تسد ما كاين لا اصلاح لا والو. ودابا نطالبوا بهذا الجامع يتصلح ويتصاوب ويتحل الجامع باش يصلوا فيه الناس. الله يجازيكم بخير.